tokko deeggadda umraarraa Finfinnee dhufeetiin Finfinnee gisee dhufne bara huccuu tokko keessa tattaa'u jirra ol seene muumma keenya ol seeneeti kopheen tun meeqaa jeen kopheen 25 jeen wo 25 bar ganda keenyatti egaa ganda keenyatti goojoo takka nuu jaaraa barjee goojoo takka jaaraa barjee kophee 25 wota ragartu 500 binnaa jeen ganda keenyatti kopheen yoo laalte gosta akka ganda isaanii jirtu biraandiitu adda malee sigalee ma inni biraandii sii beekamoo kwalitii sii beekamoo maal beekanne sigalee lakkuma bubbuluun gartee Finfinneettis ol bahee jechuun wani cufti galtiif fakashafnaa anka qixaa kafa basaru kal yoo maadiidii gartee rabbiin warra gartee kaafiraa saniin jiru dirree qiyaamaarra tayyee fakashafnaa anka qixaa kaboo hagoogii sirraa fuune qaa sigalee ummata hagoogii irra jirtu lakka gartee magaalaa deemu nama Finfinnee irraa ees gizee gartee biyya adda addaa dhaqe Afrikaa tana keessa biyya deemaa achi dhaqaa gamas deemaa biyya alaa tana gizee dhaqe biyya 5 gizee dhaqe akka nama gartee digirii 5 faa qabuuti amma sigalee وكذب أيضا فرعون وقومه موسى فرعون في ومن سال النبي الله موسى خجب سيسن أكن يا ربي سبحانه وتعالى إيجا سيدوبا فأمليت أخرت بودانا عن سيف يا إرقماخية للكافرين كافراف بودان ستمدي سابر لالمي ديلا غرتي لالدو بيا أوروبا وسترنين تنغرتي أمريكا كبي أوروبا كبي بيا إسلامات أنا دهوني دارا غوراني دوكيساني ميدا غرتي ظلمي أجايبا أوفاني تمدي سربين فأمليت تمدي سأمري غرتي تخنيتي أوفا دا والرئيسان جيسان غرتي ربي سبحانه وتعالى شهيدو ما خنافي ربي شهيد ربي أقولو أكنت دوبا غرتي وهكذا ورك أصحاب الأخدود نغرت ورسن الرغرتي وري بديد لغي غرتي أكم أصحاب الأخدود ورغرتي بول لغرتي بدك أبسيسه أمن يونا من نبيد دربان جچو أما نقول انتا أما غرتي ورخنا وجتا جاني نمي هدو كسفتا نما مليون أمريكا سيقالي أمريكا غافا غرتي 911 موني غرتي غافا غرتي فوقين سندوم تيجو سيقالي أما نقول انتو أما غرتي شرر كيسا وجتو جي دلني بوش غافا زيجو بوش تكان بوش قدامي بوش تكان جيجو فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فأمليت بودان عن سيف فأخرت يجو بودان عن سيف للكافرين كافراف ثم أخذتهم إيقاسيسانين كبه إيقانان كبه إينيو قرتي ربي أركاباس يا سبتمبر 11 زني إيقا أكس جزاك الله إذن دوبا قرتي ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء عارفوك إيسانين قرتي أفغانستان دكاني علماء كجرو فتاني مسلمة قرتي نما مليون ميقاول فتاني موهني بام مو انجفتاني بام مو انجفتماني بان more than 2 trillion فتاني يجو دولار تريليون لما أول فتاني جت ميشا بليون ميقا ديساني ديماني سيقال جرا وهكذا أكنت دوبا قرتي ويتربي سبحانه وتعالى وأصحاب مدين جي كذب أصحاب مدين وكذب موسى نخي بسيفة من نبي الله موسى فرعون في قوميسا فرعون خم قرتي مصري جرو خنا يجو الرول دبان فوتو أما جرتو تنا قرتي إسامتي على الراجي ورقرين لك اسم اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية جي ربي قام قصت الباسي قرتي قام قولي كسوكا ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء وكذب موسى كذب فرعون وقومه موسى يجو
فرعون في أمني سا موسى كجيب سيسن نبي الله موسى فرعون يجون نما خطر أبيخ سياسة فرعون إلى أم ورتي دلق وجه الدنيا أنتو للرجال سياسة فرعون أدلج فرعون كان تمتيني نساء في هامانيس أهل السياسة خطر عظيم أهل السياسة أمبر وري مينستيرا ويتشو قدام مينستيري ماريدا فورين مينستير يعني قرتي ورا وني جوهن بريزدانتي ووما إني جي إني بيخن بات إلا إني رجل ودو بيخني سيقلي بريزدانتو تساني خن تقلا مينستيرو تساني خن وري إسا جلاهم بات إلا إسا ودو بيخنيتي للسياسة أنغو سانيتيف دنيا سارغتشو سانيتيف الراكي بلن ميكا من نانجي أكمتي نانجي قافتو كو قرتي فرعوني قصة تكا قصة جايبة تكا فرعوني قرتي بكا تكا جيرا هامان اتيانا نساء اتدفتيتي دولتين تكا لأنه فرعوني أنا قرتي أهي وأميت جا سيقاله أنا أهي وأميت أني قرتي نماز نينا جيسا ننجراچي ساجيت قرتي أني ربي خيساني أني نماز نينا جيسا نماز ننكاسا جي فرعوني أجو تنا لبسي أني ربي خيساني كسي خنا قادوبا فرعونا قرتي واغدو جيرو اوفيسا خيسا ووني دفته هاماني دفته فرعونا برو نولنا قيتين مالي جين مالي جناني ريتي تيتكان الرادوه سيقاله هاروي ناتي أفوفو أنا خاسو ندرادو تي ريتي تيتنا كجولو تنجالدا ريتي تيتنا أنا خاسو هامان رفتي دوما دبين جبدو ميري خوتو هو رئي براتي سنورا دي سيجيتي رئي برا خنف اسمع دقيبر كجولت هامان يجو تي أنا فرونا خانا دوبا قرتي قويا خان فروني دولتي تكا دفه جاني مال جين همان قافت بركنا دفتيتين رأيتي تكا رادوه رأيتي سنگرتي فرعون ناغيامي رأيتي ديتا نامو روي تيفوفي أنا خاسو أنا أوهي وأميت جيمري سيقاله نما جويسني خافنا خدوه غرتي خدويسني خافنا خانسني جيفنا جنيري تلت وراقب دي ميري دولتين سيقاله ناغيامي اتر رأيتي ديتا نروي تنا أفوفو ناغيام نانجتيتين جين ريفتي فرعون نيچو هامان بيخي أبشر جين تسقبا أبشر جين وانين قد جين أنو قمسانين رأيتي براخ النفي جين يا هامان والله نماغا وان جين نام دولتي دا وان جين ايسا جيرا فرعون ناني فرعون تكو بيزي دا جين غالا ومجرا سيقالا بكان الرأو تالي الرأس بكينو تبربانو ايسا جيرا فرعون نمي قبير ايتي ديتا نغرتي هاروي ناتي أفوفو ناغيامي يتن فرعون نغرتي أمتي قبيزي دا غالا ومجرا سيقالا غالا ومجرا أما رأيتي تنفرد دو ديمي جي رأيتي خنفي ديمتسين أما قويا خان غرتي اوفيسا خيسا نمي غرتي دو فجرا ايبر كان دولتين تكا دفتيجين أكان رأيتين غرتي رادوتي فرعون ناغيامي هاروي ناتي أفوفو يتي رفت آي رفتين واتا كسياجسين جين رأيتي برا خنفي دو مال جتين فرعون نغرتي غالا ومجرا غالا خنا بيزي نما قدا هدو الفاتا وما نساتي غرتي غالا ومجران جيني جين يا فرعون يا هامان جين ويسلا غالا ومونا كتي نما دبدو وسو غرتي جين هاي أنا هامان مو شوف فرعون أنا شودو فيتا سيقاله أنا مو نبي خنجتشو أكيني قرتي باطل الرجل أكيني خجيب الرجل نبي خارو يا هامان نبي خايتشو أنا مو يا فرعون أنا هامان مو جين سيقاله أكسي أهل السياسة يعرفون كل شيء يؤتي رنك آتي قرتي واني سنجر تنسان سريمت واني سنا كان آكنا ويتين سيقاله ويتو مسان قرار راسي ميسانتي ati kharara mawabda melan mali fanam film sari rabbaytechu barbadani garte bigoda ati sente tajisi ajjesani dunya rasi huchisan sikara huchisani afura fudatani yechu وهكذا alu siyasa mujrimin ور siyasa mujrima garte وانتك إلا غراسانيتي في مال سانيتي في غرتي بشننا ساني ملي وانتك هواسا في مال الرادن تنقبن وهكذا سياسة فرعون
سياسة فرعون يا هامان أنا مو يا فرعون أنا مو أنا اللي شودو فيتان قال لي نمو قال لي قرتي أمو نمو جدي بيته قال لك أمو تاتي لكو نمني قال لي تتشاو نمني وهكذا هايا تنافدوا بقرتي وانجو ربي سبحانه وتعالى فأمليت بودان أنسل الكافرين كافراف ثم أخذت مسانين قبل قال أيام ذا ورابيتي والدرب ورابي فرعون زنقوتت والدرب أي نلال لك شولتي فكيف كان نكير وانجو ربي سبحانه وتعالى فأمليت للكافرين كافرة خنقرتي بودا أنسف فأمليت للكافرين فأمليت أي أخرت للكافرين ثم أخذت ميغا سيسانين قبي أخذ عزيز أبا جبدو سنقرتي ربي سبحانه وتعالى دبت إسانين قبي قرتيك أبا جبدو سن أيني وركباس فكيف كان النكير إنكاري عليهم يجو ددانا نسان الرد دينقر يا إرقماخية ددانا نسان الرد دي فكيف كان النكير أي إنكاري عليهم ددانا نسان الرد دي نقر كانت تلوكي ستاني كاس نقر فكأي من قرية فكأي هنقمتك من قرية من أهل قرية ورم قالارا أهلكناها بليسني هنقمتك يا إرقماخية وهي يسنت ظالمة مقالا ظالمة قرية ظالمة يا إخواني ظالمة ظلمي تلال عالمي ظلمي نمني والميدو في تقرتي ظلمي شركي دا ربي النيوفس ملالا وانتك دولة إسلاما تنممي تبليسين ربين دولة كافرة تنممين تحقنا ما ايتو تظلمي نمرت تنقو نقرتي عمري ديريسا دولة إسلاما إفين جدتو تنمميتو تنم زلمتو ميت أنا مرة جيستو نبليس ربي سبحانه وتعالى دولة كافرة أمو تنممين سيقول تنمواتك نقونه رفض عمري ديريس ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء هكذا عباراتنا ابن تيمية رحمه الله كذب سيقول نممين ربي سبحانه وتعالى شركي أتيقو تصيف أفسا ولكن مو ظلمي أتنممي تغرتي أبدا سينوب سغرتي داراسي ودا وكيسي كاسايجو فكأي ميان قمتك من قرية من أهل قرية أهلكناها بليسنه وهي ظالمة على يسين نمميت وهي ظالمة على شركي اللي فبليست نمميت شركي دا تجرتي كفري دا تجرتي لا دمه نما نميتي فهي خاوية لا تنجبتي غرتي خفت كفتي فغرتي جبتي خفتيچو فهي ظالمة فهي خاوية قل لا غرتي خنو أجبتي كفتي غرتي تتيسو على وروشيا غمبيسا غرتي إسيرتي غرتي دامني إسيرة كفيچو غمبيسا رتفت دامني شفتي كفي دومي جلي شفتي بنا نغري غندا غرتي ربنا لا خياني ويتغرتي اتلال تو جايبت وانا جايبات اذا غرتي ور مغالا خنما ميدو نما ميدو ربي سبحانه وتعالى دنيا مرت سغرسيس نما ميدين نما زلمين ظلمي ديسي ميدا ديسي ilma miskina garte dara godu disi miskina kamale godu disi akka nama khana garte irrahum naqabdun akka irra qabenya qabdun midin nama khana nama midin billah alayk وهي خاوية سيغلي سنتون تنغرتي يجبتي كفته خاوية على أوروشيا قنبسا يسيرت غرتي دامني يسي غرتي كفيجو قنبسا ملي دامني كفي ونجفتي يا داراتي كانتيس يا إخواني وبئر نمالي غرتي إيلا معطلة أي متروكة ديفمتي إيلا هدو غرتي إيلا هدو
eela gartee ambiyaan isaan duraa dhuguu turan eela ummanni isaanii ambiyaan isaan ummata gartee ambiyaa gartee isaan duraa dhuguu turan eela isaan baafatanii gartee bishaan irraa dhugan eelli kun wabi'irin gartee eela muwaxxalatin matruuka dhiifamte waqasrin qallaa dhadheeraa kana sigale mushayyada qallaa dhadheeraa ajaa'ibaa kana waqasrin qallaa gartee mushayyada dhadheeraa ajaa'ibaa yaa buleeso qallaa ajaa'ibaa kana dhiisanii gartee biraa kutan eeysa jira re eeysa jira tanaafuu duuba gartee waqasrin caaliyatin waqasrin ma aksara alqasru jechu qallaa mushayyadiin dhadheeraa ajaa'ibaa kana meera laal meeti fooqii dheertuun gartee akkaan jaaramte takka warra akka gartee ta riyaad keessa jirtuu fi ta burjii khaliifaa fi maali gartee addunyaarraa dhadheertu ta burjii khaliifaa tana gartee gubbaarra gartee helikooftara irra kadhonni godhan daqisii jalarraa ilaa gubbaa dhaquudhaaf daqiiqa meeqa dhayitu liiftiin daqiiqa meeqa dhayitu dheerina irraa buleeso ta dubaa isan dhayiteemi ta dubaa isan agarteemi wahakkada burjii khaliifaa san jechuudha dhedheertuu tana gartee mana dhadheeraa kana gartee dhiisanii biraa kutan keeysaa fixee rabbii subhaanahu wa ta'ala وهكذا يفعل الله سبحانه وتعالى كسن قرأ قال لا ديرا تجارت كان ديفتين ديمت وقصر قرتي قال لا مشيد قرتي دا ديرا قال لا قرتي دا ديرا يجو إذن دوبا خنا شوف جا ربي سبحانه وتعالى إيقا رب العزة والجلال يفعل ما يشاء دوبا ربي سبحانه وتعالى ميلالا ورانو درا خنا ويتنو تيمو أكا غرتي نتيجرات انت اللي غرتي غت انت اللي واوني النوف ميغا للا القرآن خوان جولال ورجع جبا غرتي من أشد منا قوة جيشو فك ربي سبحانه وتعالى بل ليس ميغا الجي تقس تقسامي غرتي غت انتل تناف ربين أفلم يسيروا في العرض سلفتنا خيس مان ديم ميلا آري في متا آري في مال جتيبه ورمون قل جتيبه ميلا آري ينما غرتي بكيو ديم بكيو لك بيهدو ديم تونا تسمون تي بنا ما ديمتي تقاله ويتباديا بيتي سنير راغرتي مقالا بيتي سنير تغرتي 0 5 في 0 6 0 3 فاق زي دفته ati ganda zero takka keessa waa takka hin jirre irraa dhufte walaa zero handi illee hin qabdan qorqorroo gartee isinumaa fi nam jaha qofaa jira isinumaa fi nam jaha qofaa jira mana keessanii hojii nam jaha torbaa jira mana jaha torba ganda sanii dhuftee ganda zero handi fi zero hulattii dhufte lakkachi dhuftuu waa cufaa garta ka uffata uffatu ka maal jahu ka waal jahu si gale waan adda addaa garta odumeetu 0 5 fi 6 7 dhufte warra ganamuu qaama dhiqatu agarta atillee nda qaama dhiquu eegalta amma sigale ganda keessa sanitti gartee qaama dhiqachuu sigale xuurii ganda keessanii gartee guuta ka torbaanirraa amma baatiirraa guuta kafaa seenuu mala hin beeku dhiquu gartee walaa uduun hin jiru walaa takka hin jiru walaa qaama dhiqachuun hin jiru sigale lakka deemtu sammuun teetuun banamaa deemti odumeetu magaalaa guddoo dhayta kaalsii keetirraa eegalii maal keetirraa rifeensa keetii maaliin waa cufa gartee eegaa deemta amma warri dakaa dhufe san gartee gizee gartee shamiza daka gartee ganda isaaniitti qarshii 20 ture gizee ati finfinnee dhufee 2,000 jetteen oo kana qarshii 20 binnaar ganda keenya siinjaa biraandiin beeku waa takkan beeku usummaa salxan إنسى سلطان سيزون مشكا جايبا أفلم يسيروا في الأرض لفتنا خيزة ما أنت ديم نسبهم بنيبو فتكون لهم قلوب قلبين قرتين جاي سانيفتات سيقولي يعقلون بها عقلي قرتين تهورن سيقولي عقلي تهورن وبليسو عقلي جايبا تهورن عقلي تهورن وبليسو
أقلي أجايبات تهورن تكو نيجدا عمرارا في الفنير فيدين في الفنير كذي دفنه بلاو شو تكو خيسة تاو جرا أول سنة ممكن يجول سنة دي خبين تمي كاجين خبين كومدي ميشاني جن هاي وا كومدي ميشان برجنده كينيتي إيجا جنده كينيتي غوجو تكنو يارا برجي غوجو تكجارا برجي خبين كومدي ميشاني وترى قرتي بشري بالناجين جنده كينيتي خبين يولالته غوستا كتاجنده زاري جرتون براندي تو أدبله سيقول ما إني براندي سيبه خمو quality سيبه خمو مال بخني سيقول لكوما ببلون قرتي في فينتي سول بهيجو وني شفتي قلتيف فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم ديدي قرتي ربين ورا قرتي كافرا سنينجو دريك يا مارة هيه فكشفنا عنك غطاءك بو أغوغي سرافونيغا سيقول أمبتا أغوغي رجرتو لكه قرتي مقالا ديمون اما في الفين الرئيس جيزي قرتي بيا دادا دك افريقا تانا خيسا بيا جو ديما اچي دكا غمس ديما بيا لا تانا جيزي دك بيا شن جيزي دك كنما قرتي ديگري شنفا قبوت اما سيگله اني بتا كان قراني ورا قري فاج على بيخ ينو قرتي بكيو ديمي واچو فار كيجر وان اوف سجانيس وان ركو جانيس واجو فار كيجر يقول ما خبير راديمي كايرو دكه ما كايرو راچي ماس خربرا اچي دبي اچي مالي اچي منام سيگله بقى عريفه اكتيفه کرتے تو طلفته شميدني ساتورين رمبوت اما سيگلته دبين يا بخر كينيا کرتے برو گندا کوب تو کو ندابه يا کوب تو کو ندابه يا اما واي دبرتين تنياس گيدي کرتے اول بات خر مگالا kana namni si danda'u jiru ub tokkotti ganda dhaabdee akkuma ganda gootusan gartee ol baatee onneetti mushkila ummanni kun gartee tarbiyaan hin jirtu maal hin jiru waa takka hin jiru gale kuma isaan godhatan finfinnee tana keessa tata'ajjab ni ajaa'ib dabboleessa egaa rakkoodha wallaahi sammuu isaa tanuma 02 fi aandii saniin dhufee 05 keessatti gartee qabalee 50 keessatti akkuma 01 sayyaada jechuudha. Kanaafuu afalam yasiiruu fil ardi wala fatana keessa waan deemne boleeso fatakunu lahum qulubun qalbiin akka isaanii taatu amma tuni gartee tadabbur gallalaalaa deema biyya gartee rabbiin gartee warra kaafiraa dam godhees laala daddeemaa gartee sammuu teessan ballisaa deema gaxxinxilaa deema galee أفلم يسيروا في الأرض لفتنا كيس ما ندم فتكون لهم قرتي قلوب قلبنا كيساني تاتو قلبي واتوبة عقلين قرتي يعقلون بها اتين عقلي قرتن قرتي عقلي قرتني تنلينا كنا ركونا كنا جرا ونتنا كنا ربنا كفلو قبا سيقلي أها ربنا مكسيتي قرتي باديا سان كيسان نفيدي أستي مقالات توني نقول أبو الحمد لله وربي قال لنا أجو يجول لين بيخو لولو مليني ربي مالو وره رئيس يجو ملي سيقلي أسيم مقالا سيفيدي غنموكا قامري قطو سيقود خالق نباقيا نتبتات غنموكا قامري قطو سلطانتي سيقلي درود ديمتي وچو ارو فتي برنو فتو خوبي غرتي منخ يقوتي ورخي خوبي تكيتي اغلسان غرتي انغا فينو تلمدا غرتي تان تاجي جيو يلم هم سيقلي يلم تكيتو مسان غرتي باتي قوتو ديمان وري مقالا تارو فتي غرتي قو يلم جيجيري غرتي تارون نيقول اندوم تولي كشت نوتي تكيتي سان غرتي هات دي سينيدي سيقلي هادا ترافو فتكون لهم غرتي قلوب قلبنا كيساني تاتو ياكلون بها وان شفرت قلبي واجو فيجو ولا صوتي غرتي سموتي تنا دليسيس بكيو ديمي واجو فلان ديم لفتنا الرا اكي خونيس نجرا اركي ولا صوت بيتركام في مسجد غرتي اغرتو دفت
ummata gartee akka jiru salaata malee gartee waan biraa gartee dalagata salaata deemee dalagata kana cufaa gartaati ati katakkaa adda lafaan hin tuqin haya bookki kunis ni jedhella oo yaa nuti alaa keessa jira kaa'oo obboleessoo masgiida ganda keenyaa tokko ni qollofnaa minuti jaa duuba keessan ni qolloftan warran qollofne gandan qollofne dhufte jechuu shuf sammuun ta'e wayyaawaa deemti jechuudha lamma hariiroo rabbii hojiillee gartee gizee biyya takka dhufte hariiroo rabbii hojiillee siif cimsaa jechuu خالق خيتي وجه ريرو سي چمسا ديمن بيدي سن جچو سي چمسا ديمتي سي سلطن سيفته چو ربي وجه هريرو ربي وجه كنا گجي چي ايددا ديغرتي صلاه خي غلته دلغات يدي غلته خوسته غرتي گجي خان زادي دميا فرفان كايته استه غرتي تيس زاجا ذا سد بكتا كته شغل فتي صلاه في اللين كان گجي بي يبرا دفته امه افان كايچا ديبي صلاه فيگه صلاه ديبو غرت إلا تونس مجيت بيبراد دايتا أمة غرتي دلغا سانيتي في صلاة ملي غرتي وان تكم بين أرادا في مال جتن سبو مال هرارا وان جات تكن كم خنا دفت وان كيسا لفا كيسا أفلم يسيروا في الأرض يبا وان هرارا في الجني بلاك ألا ديمتون سل لفا كيسا دي دلغاتي دي في دا صلاة خي دلغاتي صلاة خي أبو أنا ممان جيرو يغليمي بو أبو وان جروجا أن أمومان أركي جادوبا غمدي بيساسا نرى تنجالة تايجو وهكذا دديمي بوليسو دديمي نسالة سلطاني سيرو فاور يلا نيوه يويتا لا شك في ذلك نيوه يويتا سنجيبا يلا نجيبات فتكون لهم قلوب يعقلون بها شوف دديمي نخجب سيسي دديمي بيهد دولار ديمي بيهدولال بيوم دايت لالا دمله ياكلون بها او اذان اما غره يسمعون بها تي وادغيان غرتي وادغيسو يو قباته بيتك غزي دفته سيغله وادغيفت نو مسجدا واي مو دغيس نما بكديمو خير ما سو دغيس اتله لكس ايغلتا يچو غري خيخور رميا فوده غري خيخون غرتي وادغي اتله واي ما ديمت غوري خيخون غرتي خيري دان غوتم غندي اتي ديتو غرتي غند خيريتا سيغله خيرين غوتمي غوري خيخون يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا خيسن يو غرتي ني بي خربيني خيسي خيو نغياتي خيري تسيخن خيسي خيو نغياتي مالك سكنه غرتي ديمي غرتي مسكيناس غرغاري دلغا دوسينجا ربين دديمي غرتي دوريرا جيجيرمو قبض بوت مال قومي ني جيجيرم نو قومي بكديم تو جيجيرم ربو عقلي تيت اللي جيجيري غورا خيغان اللي جيجيري غورا وان غاري دغه وغدي غوري خيغان دتي غرتي حنا في مالي في سياسه في بلا كلام لين دغه وغورا خيغان تي كو افورا خني في سيغله مي وار ربي نيول دغيسي مي وار ربي سبحانه وتعالى جو دغيسي غورا خيغان سيغله أو آذان يسمعون بها يا ربي سبحانه وتعالى آذان يسمعون بها الخير غرو مغرتي خيري تدغيس غرو حديثه تدغيس مي غرو خيغنا حديثه كدغيو مي چراغني قران ربي خنا كدغيو چراغني غرو خيغنا غرو خنا دوچته بسياسه درامان سياسان نشيدان بلاقلان ومن ما سون مالتاتي بوليسو ماجي جيرم نبو او ماجي جيرم نبوليسو إيجا أواقلي تيتنا مانجي ما ونينغو نبوليسو أبو تغير نفسك يا أخي أبو جيرم نبوليسو أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها قلوب قلبي غرتي تين عقلي غرتن مان غرني أو آذان يسمعون بها غرخي خنان وان خيري جقسي بيتك جزي دفته بياتي خيسا دفته إلا سياسة إلا تشبو إلا غرتي وان خبيثة سومله سيغله أتي لكا غوري خيخون وادا جيون مسجد ديسا ديمت لكي غوري خيخون سياسة دجيون لكا غوري خيخون تشبو في وان هنافي بلاك على في ظلمي دجيون مسجد ربي رافقا ديمت خاطه بيته تي دفته بيتك دفته غوري خيخون خيري چقس غوري خيخون كتاب ربي دجيا غند خيسايس حديث ما في قرآن دجيا ما ليچوتي مسجد ني سجاله تماتا مسجد خلاص سي في مسجد ولك كده ايچو اذا غورا خيخنا
yaakin ala geeffadhu wajoolatti gurri keekun yoo waan gaarii gartee tinayte rabbi hariiroo ta'e gartee rabbi hojii olittidha rabbi hojii olittidha warra deemeetiin mee masgida kana taa'ee waa dhaqace waa caqasa taa'eetiin taa'ee darsii caqasa maal taate boleessoo akkami gurra keenya kana carraa kan nuti hin goonuti oo azaanun yasma'uuna bihaa فإنها لا تعمل الأبصار سنجارة كيف نقول ربي سبحانه وتعالى فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور وإجامي قرتي بلان فإنها لا تعمل الأبصار إجامي تبلاتات إجامت سيقول إجتيتون قري هليا اتلالتا نما تبو خاتشي ستة أسديمو yoo ati qalbiin gara biraa jiraatte gamas laaltaati gamasuma laalu jirta nama achi as deemu kana nagartu qalbiin teeysa jirti waan biraa si yaadu jirti nama kana oduma gamas laalaa deemtu ati waan biraa laalaa deemtu oo ati reefu akkumatti oduma na agartuu na bira kutteemi ati nama hoo maaliin si godheen maaliin balleesse awoo sin agarreen oo na agarte oduma na laaltuu kuttee siin jaa ati immoo qalbiin gara biraa jirta idan duuba taa agartu tamiree billaa alaykum laalaa tuni gartee tun qoree fi makiinaa fi allayyaa gartee onni sirraa gooti ijji ta keessaasani billaa aleeka kam min ulamaa hedduu ta gartee ija hin qabne ta gartee keessi isaanii gartee ijji keessaa ajaa'ibaa yaa ikhwaani idan duuba gartee walaakin ta'ama alquluub je rabbi subhaanahu wa ta'ala taballaa taatu alquluub قال التي في الصدور القلوب قلبي التي في الصدور تقوم خيسة جرت عقلين تقوم خيسة جرت بالله عليك خيسة دبين قرتي تخيساتنا بلاتا قافة قرتي أنين تي قلبين تي تخيسا بلاتا تي ما لا قرتا بوت ما لا قرتا قرآن دكستو واتك كنجير واتك عالم براخي زيرتاتي لأنه تخيساتنا بلاتة تنفيا قبدي تناف ربين فإنها لا تعمل أبصار فإنها لا تعمل أبصار بلانتا تورجي ولكن تعمل قلوب تبلاتا تغرتي قلبي تقول إجا غرتي خيسا تايليتو بلا إجا خيسا تقول إجا خيسا تايلي سنتو بلا إجا خيسا تايلي سنتو بلا يا إخواني سبحان الله إجا خيسات عيني سنقافة بلاتاتي أبا فدن دنديسو أبا فدن قرتي وربي لك أبي ملي واتك نمني سنقرتي حلاخة قدا خيس جرايجو ولكن تعمى تبلاتات القلوب قلبي التي سي سنقرتي في الصدور قومنا ما خيس جرتو قومتين خيس جرتي وهكذا يا جرخي إذن غير نفسك أبو جيجيرا مي بوليسو amata diidam soddom amata diidam kudashan biyya namaa jirta jijjiiramiifillee jijjiirami hariirootee rabbi hojiillee cimsi gayyir nafsaka yaa akhi akka jiruuf irraa jijjiirtutti jiruute gartee haala kee gaarii konneekshina kee rabbi hojiis walit jabeessi maalin salaatun maalin ilmii barachuun maalin khayrii dalaguun boo غير نفسك أكس تنافو فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور والله قلبي انت ندوب قرتي قلبي انت عجائباتي بيك ويتقرتي أي الناس أفضل يعني رسولا صلوات ربي وسلامه عليه أفضل الناس مخموم القلب صدوق اللسان جي. مخموم القلب وصدوق اللسان قالوا وانجاني يا رسول الله صدوق اللسان نعرفه فما مخموم القلب يعني صدوق اللسان بين خارب الواد بين مخموم القلب يكون كم يناني التقي النقي لا بغي ولا حسد جبر الله التقي النقي كرب صدات كل غربا ربي صدات كل انت ربي صدات كل الذي لا اسم فيه قديلين كمنه ولا بغي ولا حسد
ولا غلا خنا من صوبني قديلين قمني قيس دين قمني أتدل خنا قمنا نت تنانغو تمني بو نافيتي هستي دانغو تم نافيتي غلي غرتي جبانا ما تنغو تمني جر حاسدا ديم جبانا ما نو ما خنا جبين يا أخي نمن جبين شوف ربي ومه سبخي جالتي سبب راجبون هي زيرتي الحب في الله والبغض في الله سبخي خغرتي خافرا سني يقول جالتي دي سبب راخ مسلمة جبت وهكذا وسخني غرتي نخيس جرو تكوخن وسخني نخيس جرو تكوخن ترتورا جايبه فلا غرتي ربي سبحانه وتعالى الحب في الله والبغض في الله جي ربي يچنا مجالچو ربي يچنا مجيبو هل نتي ربي يچنا مجالن نمو ربي يچنا مجيبني لا سباي يچنا مجالن نه سباي يچنا مجيبني سيلا سبخي يا كافرا جالته سبغرتي براخ مسلما جيبون وهذا من اخبث الرحمه غرتي الربدا اكس ان شاء الله بارك الله فيكم جزاكم الله خير جزاء يا رب جي برول الديبنا لقيت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته